ابن جعفر والله نعش الكاظم وعليه العمامة. دقلي شافوا اولاد الامامة، والله نعش الكاظم وعليه العمامة. والله ركضت شيعته مثل اليتامى، مثل اليتامى، حسر الرؤوس تلطم على الهامة. والله يا سدلان، يا سدلان السجن لا تسد باب. يا سجان شباب اريد لون وياي، اي يا عمي كل من عنده حاجة خليه يون وياي، والله فاطمة تقضيها من المجلس. يلا كلكم، لا واحد يظل ساكت، واحد يرد على واحد. يلا ونتين العراق، والله اغلبكم انا ادري شبعان هموم وضيف على موسى بن جعفر. اي والله يا سجان السجن لا تسد بابه. خوش على موسى بن جعفر يقضي حوائجكم ان شاء الله. والله يا سجان السجن لا تسد بابه. والله اجت مواجهة للكاظم احبابه، يا سجان السجن فوق بابه وتعاتبه.